السلام عليكم. نصائح لتطوير الذات. وقف رجل جميل المنظر والهندام أمام سقراط يتبختر ويتباهى بلباسه ويفاخر بمنظره، فقال له سقراط: تكلم حتى أراك وتخير كلماتك فهي شخصيتك. سأل حكيما: لماذا لا تنتقم من الذي يؤذيك؟ فرد ضاحكا: وهل من الحكمة أن أعض كلبا عضني؟ تعامل مع كل إنسان على أنه أهم شخص في الوجود، ليس لأنك ستشعر بالسعادة نتيجة لذلك، ولكن سيكون لديك عدد أكبر من الأصدقاء يبادلونك نفس الشعور. اختلط بالأشخاص الإيجابيين لأنهم سيؤثرون في أفكارك وعقلك وسلوكياتك، وستتحول لشخص إيجابي بشكل لا شعوري، ثم ستبدأ بالتأثير في الآخرين. إذا نصحك شخص بقسوة لا تقاطعه، واستفد من ملاحظاته، فوراء قسوته حب عميق. لا تكن كالذي كسر ساعة منبه لم يكن لها ذنب إلا أنها أيقظته. الابتسامة لا تشتري لك خبزا، لكنها تشتري لك أرواحا، فسبحان من جعل الابتسامة في ديننا عبادة نؤجر عليها. علشان تكوني زوجة سعيدة خليكي في حالك، اقفلي بابك عليكي، لا تدخلي في حياة حد ولا تسمحي لحد يتدخل في حياتك. ملكيش علاقة بمرات أخوكي، لبست ايه، جابت ايه، أكلت ايه، شربت ايه، ملكيش دعوة. ملكيش علاقة بسلفتك، ملكيش علاقة بأخت جوزك. علاقتك بيهم قايمة على الود والاحترام فقط. وحطي تحت الكلام ده والكلام اللي جاي منه خط. وملكيش علاقة بيهم وبخصوصياتهم، وقللي من العلاقات والحوارات اللي هتعملك مشاكل. هم حرين بأي حاجة بيعملوها، وانتي حرة في أي حاجة تعمليها. انتي مش خدامة حد ولا حد خدام عندك، كل واحد خادم لنفسه، وأي حاجة هتعمليها تبقى ذوق منك أو منهم، مش إجبار. مفيش حد مجبور يغسل الصحن اللي أكلت فيه أو انتي كمان، ومفيش حد مجبور يطبخ ويأكلك وانتي كمان. اقطعي علاقتك بأي حد يسحب راحة بالك، واوعي تكوني منافقة إرضاء لغيرك. قولي آرائك بلباقة وبذوق، وبلاش مبدأ أنا أقول للأعور أنت أعور في عينه، حتى لا تتسببي في جرح الآخرين. مفيش حد مضطر يتحمل شقاوة ولادك بحجة أنك مدلعاهم. كوني خفيفة الظل ودلعي ولادك في بيتك، اوعي تخربي حياة حد. لو عايزة ربنا يعمر بيتك اوعي تخربي بيوت حد، لأن كله بالمثل. لا تتدخلي بين الإخوات والأخوات، بل أصلحي بينهم، هيحبوكي. ومفيش حد يدخل بينك وبين زوجك وأولادك، دي حياتك انتي وعائلتك. ما تسعديش حد على حساب سعادتك حتى لو بكلمة، وما تضحيش براحتك علشان راحة حد، علشان محدش بيقدر وكله بينسى. اوعي تسكتي عن حقك، خلي علاقتك بأهله كويسة كويسة قوي، لأنهم سندك الحقيقي بعد رب العالمين. اوعي تفرطي في أخوكي أو أختك لأنهم صلة رحمك. خلي تعاملك مع الناس في حدود علشان محدش يتجرأ عليكي، والعكس كمان علاقة الآخرين بيكي. لا تتعاملي بعشم مع أي حد مهما كان، عشان لا تتظلمي ولا تظلمي. وبلاش العشم ياخدك
لا تعشمي إلا في وجه الله رب العالمين. من الآخر خليكي في حالك. كرر تاني، خليكي في حالك تعيشي سعيدة. ربنا يجعل حياتكم كلها سعادة في سعادة. للرجال، الرجال نوعين: نوع إذا أحب زوجته أكرمها وأعادها طفلة تركض في حقول الياسمين، ونوع يجعل زوجته يأكلها الهرم في عمر الصبا وتفوق عمرها ب100 عام. فمن الخطأ الاعتقاد بأن المرأة تزهر في سن معين وتذبل في سن معين، ولكن الحقيقة أن المرأة تزهر مع رجل طيب وتذبل مع رجل سيء. ليست كل امرأة تنسى بامرأة أخرى. هناك امرأة لو ضاعت منك ستمضي بقية حياتك تجمع صورتها من 1000 امرأة ولن تجمعها. إن البيوت لا تبنى بجمال الزوجة ولا بمال الزوج، البيوت تبنى بالاحترام بينهما. فمع مرور السنين يذهب جمال المرأة وتضعف قوة الرجل، ولا تبقى بينهما إلا المودة والرحمة. فالمرأة بالنسبة للرجل أمانة، والرجل بالنسبة للمرأة أمان. كم هي جميلة معاني هذه الآية: لينفق ذو سعة من سعته، لم يقل لينفق ذو مال من ماله. فإن كانت سعتك في الكلمة الطيبة فأنفق منها، وإن كانت سعتك في البسمة الصافية فأنفق منها، وإن كانت في معاونة الآخرين فأنفق منها، وإن كانت في جبر الخواطر فأنفق منها، وإن كانت سعتك في تعليم القرآن ونشر العلم فأنفق منها، وإن كانت سعتك في الإصلاح بين الناس فأنفق منها، وإن كانت سعتك في التغافل والتسامح فأنفق منها.